السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم مع فيديو جديد وحلقة جديدة عن النرجسية. النهاردة يا جماعة هنتكلم عن حاجة اسمها الانهيار النرجسي. هنعرف ايه هو وامتى بيحصل وازاي بيحصل الانهيار ده. الأول يا جماعة الانهيار النرجسي ده في أبسط تعريف له معناه لما النرجسي بيدرك فجأة انه فاسد من جواه وبيتأكد بان هو حقيقي ضعيف. لما بيعرف في النرجسي في اللحظة دي الكذبة اللي هو خلقها علشان تناسب شخصيته، ويعرف حقيقته وينكشف الواقع والمعاناة والفساد الحقيقي اللي داخل النرجسي اللي كان دايما بيحاول يتجنبه أو يواجهه أو حتى يفكر إنه يتعامل معاه. الوهم اللي النرجسي بيخلقه ده بيكون في الوقت اللي النرجسي بيحاول يخلق فيه شخصية مزيفة كلها غرور وكبرياء وهميين، واللي بتخليه يحس وقتها إنه عبارة عن إله وإن مفيش حد زيه وإنه ضد السيطرة من أي حد عليه. مفيش حد يقدر يعيش من غيره أو يقدر يستبدله. ده الفكر اللي بيكون مسيطر على النرجسي. أما في حالة الانهيار لما بيحصل الفكر ده بينهار تماما. أما لما بيحصل للنرجسي الانهيار اللي بنتكلم عنه بينهار الفكر ده تماما. بيواجه النرجسي الواقع بشكل مباشر، ما بيكونش عنده أي فرصة لأنه يهرب من الواقع ده طبعا، أو الحقيقة اللي قضى عمره كله يهرب منها. المشكلة الأكبر بالنسبة له إن في الوقت ده بالذات بيعرف معظم الناس كمان حقيقته، وإنه فعلا شخص نرجسي مش بالشكل اللي كانوا شايفينه بيه في الأول. للأسف في الوقت ده الناس بتتخلى عنه، بيشوفوه بالشكل الحقيقي السيء، بيشوفوه اللي يعني بالوش الحقيقي مش القناع اللي كان بيحطه على وشه أثناء تعامله معاهم. الوقت ده بيكون النرجسي في منتهى العجز، وبمجرد ما بيحس النرجسي بالعجز ده بيبدأ بالانهيار اللي بيكون عبارة عن إنه يعزل نفسه، أو يكون في حالات كتير عدواني، وفي حالات من الاكتئاب بيمر بيها تبدأ حياته بالكامل إنها تتغير. النرجسي يا جماعة بيحس في الوقت ده كأنه بالظبط عريان تماما، ما عندوش أي مكان يستخبى فيه. بيكون عارف وقتها إن كل حاجة سقطت ومفيش أي فرصة لمعالجة الموقف اللي هو فيه ده. لما بينهار النرجسي بيكون قدامه اختيارين مفيش غيرهم. الاختيار الأولاني هو إنه يقر ويعترف ويدرك إن هو فعلا محتاج إنه يتعالج، وإنه يبدأ يطلب المساعدة من حد خبير في حالته دي، وده طبعا شيء نادر جدا وصعب إنه يحصل. أما الاختيار التاني هو إنه يحاول يغطي على الموضوع ده مرة تانية، ولكن من خلال طرق مختلفة. من خلال إنه مثلا يحاول يكون هو مصدر إمداد نفسه، يبدأ يصور لنفسه أفكار تساعده على إنه يتجاوز المرحلة دي، زي مثلا إنه يبدأ يستخف بالناس اللي هم تخلوا عنه دول، أو اللي هو شافوا حقيقته، زي إنه يقول لنفسه هم ما كانوش يستاهلوا وجودي معاهم أصلا، أو إن هم عاملين مؤامرة عليا، حاجات زي كده يعني. اللي بيعمله ده بيكون عبارة عن إنه بيرمي اللوم على الآخرين مرة تانية، وبرضه بيكون رافض إن هو يتحمل مسؤولية الوضع اللي هو فيه، أو إنه ينظر لنفسه على حقيقتها. ولكن في النهاية يا جماعة كل ده مش هيجيب نتيجة، وهيستمر النرجسي في الانهيار لحد ما يوصل لنقطة مفيش منها رجوع أبدا. والانهيار ده يا جماعة بيكون عادة في الوقت اللي النرجسي بيكون فيه كبر في السن أو تقدم في العمر. علشان كده في الوقت ده النرجسي بيحاول انه يحتفظ بمصادر خاصة بيه، بيحاول يقنعها بان هو هيتغير، او ان هو بدأ يحاول يتعامل بطريقة احسن علشان يكونوا موجودين جنبه وقت الانهيار اللي ممكن يحصل له ده. لكن الوقت اللي بيحصل للنرجسي انهيار بيكون فيه نقطة اللا عودة بالنسبة له، وهي دي النقطة اللي بيبدأ فيها المعاناة الحقيقية. دي كانت حلقة النهاردة يا جماعة، اتمنى تكونوا استفدتم بيها، ما كنتش طولت عليكم، الفيديو قصير يعني. بشكركم وان شاء الله نتقابل الحلقة الجاية. شكرا، سلام عليكم ورحمة الله وبركاته.